الفلتة يا صاحب الفلتة. لف. هاي يرمون على الجيش. والحمد لله الامور ترى مو يعني بالشهر ده ينضرب صاروخ صاروخين، يعني ما ياثر على هيبة الدولة ترى هذا. هذا الجندي اللي طالع يتهجم على دولة رئيس الوزراء، أريد اسمه وحتى وين ينتسب.